السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله الا سخنا عندنا واحد ثلاثة الزويقات ديال ال brochet de soie imprimé، شي حاجة spéciale، شي حاجة مزيانه. انتما كما تشوفوا كاين هاد الزوق هادي، هذا pistache مفتوح، vert مفتوح، زوق باللوينات داخلين فيه تقريبا شي خمسة اللوينات في الزواقه. كيتخدم pièce وحده، كيتخدم deux pièces، كيتخدم trois pièces على حسب ال client شنو بغا. اللي بغا القفطان كيتلبس بوحدو ماشي مشكل، اللي بغا deux pièces كيزيد ليه التحتاني ديالو. بالنسبة لل qualité ديالو شي حاجة مزيانه بزاف، يعني شي حاجة اللي مزيانه، ماشي داكشي اللي كيتمزق، مليح صراحة، وشوية يعني ماشي حاجة اللي مثليه بزاف. وفيها اللوينات تبارك الله، اللون انسوك في اللون، يعني اللوان يا سلام تبارك الله، اللونه ديالها شي حاجة spéciale. بالنسبة للناس اللي كيسولوا علاش ما كتلوحش باقي، علاش يعني فين غبرتي في يوتيوب، صراحة ما بقيتش كنلوح في يوتيوب بزاف. اللي بغى الجديد وبغى يعني جديد في البروشيات، في التكشيطه، في الجلابه، في كل شيء، دخل عندي الانستغرام، يعني انستغرام نفس السمية ديالي tissu حسن، غادي يطلع لك انستغرام، راه كنلوح فيه، يعني كنلوح فيه الجديد وقت ما كتكون شي حاجة كنلوح فيه. بالعكس في يوتيوب راه ما كنلوحش فيه، مرة في الشهر، مرة على حساب صراحة القناة وعلى حساب الوقت. يعني يوتيوب الناس اللي عندي في يوتيوب انا ما عنديش في انستغرام، كنتمناو يعني يدخلوا عندي الانستغرام، راه تماك فين كنحط بزاف صراحه، انستغرام ولا تيك توك، ولكن كنفضل الانستغرام حيت كيكون فيه ستوريات كتر. بالنسبة لهذا ال brochet راه كما كتشوفوا اللون انسيك في اللون، يعني دوزنا واحد الصفر تبارك الله، الا دخلتي مع شي واحد الموف معصور كيجي زوين deux pièces. كاين هاد l'orange تبارك الله، كاين هذا الحمامي حتى هو زوين، هذا اللي غادي يحل دابا. هاد l'orange صراحة اللون يا سلام، هذا دخل مع واحد الموف حتى هو ولا شي vert، اللي بغا deux pièces. كاين هاد les verts مفتوح حتى هو تبارك الله، يعني اللوينات اللون انسيك في اللون تبارك الله. كاين هاد ال vert هذا، لا هذا blanc، خاص شي عروسه ولا شي نفيسة. المهم هادشي د الحضور، يعني اي واحد، يعني حتى الناس اللي كيحضروا المناسبات كيجي زوين اللون. دابا blanc cassé راه tendance، يعني اي واحد كيلبس ماشي غير العروسة. وكاين هاد اللون، بقاو معنا راه كاين ثلاثة الزواقات تقريبا، كاين هاد الزواقه، كاين وحده عامرة كاملة يعني ما imprimée كلها، وكاين واحد النمر، الناس اللي ديالهم النمر، كاين واحد الزواقه النمر تبارك الله يا سلام. وكاين توصيل لجميع المناطق ديال المغرب، يعني كاين توصيل لجميع المناطق ديال المغرب. اللي عجباتو شي حاجة، كاين هاد الزواقه هادي imprimée، هادي brochet، هادي صراحة déjà خدمناها، ولكن الناس اللي داوها كلشي شكرها، الناس اللي خداو هاد اللبسه هادي راه كلشي شكرها. هادي راه حتى السقلي ديالها مخدومة بالبرونز مفينيه، ما فيهاش داكشي اللي خارج، ما فيهاش السقلي، ما فيهاش يعني شي حاجة spéciale صراحة. اللوينات ديالها راه ما بغيتش نحلهم كاملين، راه واخا كتشوفوهم هكا راه كل واحد بوحدو. كاين هاد النمر هذا، كنحاول نزرب باش ما الفيديو يجي قصير يعني الناس يستافدوا. كاين هاد النمر هذا حتى هو راه داخل فيه السقلي صراحة، واخا ما كيبانش في الكاميرا، راه الكاميرا ما كتعطيش، يعني ما كتعطيش للثوب حقو 100%. ها هما هاد اللوينات اللي فيه، هادشي اللي عطا الله. مرحبا بكم، كما قلت لكم نتمناو تدخلوا عند انستغرام، اللي بغى الجديد مرحبا بكم. وصراحة الناس ديال اليوتيوب اللي عزيز عليهم اليوتيوب سمحوا لي ما بقيتش كنلوح بزاف.